اهلا بكم. اداء عظيم، اداء عظيم بالمعنى الحرفي. اقل وصف ممكن يتوصف بيه لاعبنا العظيم العربي، فخر كل العرب في الدوري الايطالي، في اول ماتش في الكالاتشو مع فورنتينا. اداء عظيم بكل معاني الكلمه. امير ريتشاردسون لاعب عنده 22 سنه، وبالاداء ده متوقع جدا انه ينتقل لاعلى الانديه في اوروبا الفتره المقبله بمشيئه الرحمن. عمل 4 مراوغات صحيحه في الماتش كاكتر لاعب عمل مراوغات صحيحه من اصل 4. كلهم صح وكلهم في غايه الجمال والروعه. احب اقول لك انه موهبه فذه وعنده قدرات بدنيه ضخمه، مش كده كمان، لا ده معزز ده بقدرات تقنيه مرعبه. مقاوم للضغط، صعب ان انت تاخد منه الكرة، ان انت تضغط عليه علشان تاخد منه الكرة، ده بتضيع وقت، مضيعة للوقت. عنده موهبة فذة، بيلعب بكلتا قدميه، وده امتياز كبير وبنفس الانتاجية. لعيب محترم جدا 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 كمان. هنيئا للمغرب بهذه الموهبة، ومش الموهبة دي بس، لا ده هنيئا للمغرب بكل مواهبها كمان. لو المنتخب المغربي الشقيق عانى لفترات كبيرة من 1976 تحديدا وعدم التتويج بكأس الأمم، أحب أقول لك إن كل المنتخبات الأفريقية هتعاني الفترة الجاية أمام الأشقاء المغاربة. منتخب محترم جدا بعد التتويج ببرونزية أولمبياد باريس وبعد حصوله على رابع العالم في قطر. أحب أقول لكم إن المنتخب المغربي الشقيق سيتوج بأمم أفريقيا 2025 في المغرب بمشيئة الرحمن. يستحق من الأعماق. مشروع المغرب كمنتخب عربي أفريقي بيدعو للفخر حقيقي. شابوه للجماعة الملكية المغربية لكرة القدم، شابوه لفوزي الأقجع، شابوه لكل المسؤولين عن الرياضة المغربية والتطور الكبير، شابوه للجمهور المغربي المحترم الذواق